إخواني أخواتي النواب المحترمين، السيد الوزير، في البداية نشكر السيد الوزير على المجهودات ديالو. الصوت الصوت. نشكر السيد الوزير على المجهودات ديالو وعلى المعقول ديالو وعلى كيأدي الواجب ديالو. الله يجازيك السيد الوزير، بغيناك هذاك المستشفى الإقليمي بالجديدة محمد الخامس، مستشفى محمد الخامس الإقليمي بمحمد بالجديدة، الله يجازيك بخير، راه ناقص من التجهيزات، ناقص من اختصاص الأطباء، اختصاص القابلات، الاختصاص ديال المهم الله يجازيك بخير، راه كاين الاختصاصات. الاختصاص جميعا. الله شكرا السيد النائب، انتهى الوقت، انتهى الوقت، انتهى الوقت السيد النائب. تعقيب السيد النائب، انتهى الوقت. تعقيب الأصالة.